Bonjour les filles, comment allez-vous؟ Ça va؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو اليوم صغير. بنت خالي جابت لي هذا ال porte-manger، علب تاع الماكله. قالت لي عمريهم لي امال، مسكينه، قالت لي عمريهم لي بالماكله. هيا درت لها الشيء اللي كان عندي، طبعا اي حاجة خفيفة ظريفه، تمر، كاطو، خبز، فرماج، بيض، حاجة على السريع. زعما راكم عارفين الدراري هذا ما يحبوا اي حاجة تفرحهم، تعطيها لهم يحبوها. المهم انا صراحة عجبوني هذو العلب porte-manger، شحال شابين، شوفوا كي شابين، فيهم des animés roses، عجبوني فيهم rose تاع الدراري، شحال غيروني. واه لازم نشري وحده كيف هكا. راني نتمسخر طبعا. شوفوا شحال شابين، cute، very cute، très mignon. Happy birthday.